أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئے ہم آج کے سبق میں پارہ نمبر 3 سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 16 سے 18 تک کی مشق کرتے ہیں۔ الذین یقولون ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الف زبر لام اللام زبر لا اللہ دال زیر یازی الذین زبرنا الذین یا زبر یا قا پیشوا قو یقول لام پیشوا لو یقولون زبرنا یقولون را زبر با رب با زبر با رب نون زبر الف نا ربنا الف زیر نون ان نون زبرنا ان نون زبر الف نا اننا الف کھڑی زبر آ میم زبر نون من آمن نون زبر الف نا آمنا فا زبر غین فا زیر را فر فاغفر لام زبر لا نون زبر الف نا فاغفر لنا ذال پیش دو نون پیشوا نون ذنوبا زبر با ذنوبا نون زبر الف نا ذنوبنا واو زبر وا قاف زیر قی وقی نون زبر الف نا وقنا عین زبر آذال زبر الف ذا عذاب زبر نون بن عذابا نون زبر الف نا عذاب النار زری عذاب النار الف زبر صاد الصاد کھڑی زبر صا الصابا زر بی الصابی را زر یاری الصابری نون زبر نا الصابرین واو زبر صاد والصاد کھڑی زبر صا والصاد الزر دی والصادق قاف زر یاقی والصادقین نون زبر نا والصادقین
واو زبر لام والقاب کڑی زبر قا والقانون زرنی والقانی تازر یاتی والقانتین زبرنا والقانتین واو زبر لام والمیم پیش نون من والمنفاظر فی قاب زر یاقی نون زبرنا والمنفقین واو زبر لام والمیم پیش سین مس والمستیا زبر غین تغ والمستغفازر فی رازر یاری نون زبرنا والمستغفرین باز لام بل الف زبر سین اس بل اسحا زبر الف حا بس بل اسحار زری بل اسحاری شین زبر شاہ حاضر ہی شہید دال زبر لام دل شہید اللام کھڑی زبر لا شہید اللہ پیشو شہید اللہ الف زبر نون ان نون زبر نا انہا الٹا پیشو انہو لام زبر الف لا الف زر ای لا ای لام کھڑی زبر لا لا الہ زبر ہا لا الہ الف زر لام لام زبر الف لا اللہ پیشو واو زبر وا ہوا واو زبر لام والمیم زبر ما والما لام کھڑی زبر لا والملا حمزہ زر ای والملائی کاف زبر کا تا پیشتو والملائکتو واو زبر وا الف پیش او و او لام پیش لام لول و اولو العین زیر لام عل و اولو العلم زر می و اولو العلم قاف زبر الف قا حمزہ زر ای قائم میم دو زبر من قائمن باز لام بل قاف زر سین قس قائما بالقسط وازر تی قائما بالقسط لام زبر الف لا الف زر ای لا ای لام کھڑی زبر لا لا الہ زبر ہا لا الہ الف زر لام لام زبر الف لا اللہ پیشو واو زبر لام والہول عین زبر آزا زر یازی عزیزا پیش لام زل عزیزل ہا زبر ہا کاف زر یا کی حکیم پیشمو حکیم الذین یقولون ربنا یہ الف کے اوپر مد ہے اس کو کھینچنا ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو
وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. आइए हम इन 3 आयतों की तिलावत करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।